في مجال الفقه الإسلامي والأصول أكثر ما نحتاج إليه هو الدراسة العميقة الموضوعية والفنية والمنهجية. انتبهوا لما أقول. النظر العلمي التطبيقي التحليلي وما شابه ذلك، والمنهجي والموضوعي. أقصد بهذا الكلام نذهب إلى أي كتاب لأي مسألة من المسائل الفقهية ونرى تحقيقات أو آراء أو أقوال من نعرفهم من العلماء، ونأخذه وننقله إلى الآخرين. أساساً على ذلك نحقق المسألة في نظرنا ونقدم أمام الناس. هذا ليس بتحقيق. التحقيق شيء آخر. التحقيق ليس هو النقل، بل التحقيق هو صبر غور فكر أصحاب الآراء والتنقيح والتحقيق والاستخراج للنتيجة الصحيحة القوية المبنية على أصول أصلها أصولي هذا الفن. هذا ما نفقده في أمر التحقيق، وفي أمر التأصيل، وفي أمر الاستخراج، وكذلك في مجال الفقه الإسلامي عامة. أصبحنا نقلة. النقلة ليسوا بفقهاء، النقلة ليسوا بمحققين من العلماء. نحتاج إلى التحقيق بالنظر الثاقب، وهذا لا يمكن بقراءة كتاب وبدراسة فن واحد. هذا يحتاج إلى قضاء العمر المديد في هذا السبيل حتى نصل إلى ما نحتاج إليه أن نصل. انظروا إلى مشايخكم الكبار. نحن نجد في زمننا هذا عددا قليلا في العالم الإسلامي كله من العلماء الجهابذة النوابغ يصلون في أمر تحقيق الفن والعلم إلى ما لا يرجى من غيرهم. فهذا ما نحتاج إليه أيها الطلاب في هذا الوقت. إذا أنتم وجهتم أنفسكم وقيمتم لأوقاتكم صحة التقييم، وفرغتم أوقاتكم وخصصتم كل الوسع وبذلتم قصارى جهدكم في هذا، لتصلون بعد سنوات كثيرة طويلة إلى ما تحتاج إليه الأمة. نحتاج لحل قضايا وأزمات ملمة بالأمة، لحلها بنظر إسلامي صحيح متزن قائم على حصافة الفكر ودقة العلم وسعة المطالعة والتبحر والتمهر في أصول وقواعد وضوابط وتطبيق للواقع. فأنا أرى من المناسب بهذه المناسبة أن نرشدكم إلى دراسة الفكر الإسلامي والدعوة الإسلامية مع الفقه الإسلامي. مجرد الفقه بدون الفكر ومنهج الدعوة ربما يجعلنا جافين، فيه بعض الجفاف. نحتاج إلى بعد الرطبة، فالرطبة تأتي بغزارة الفكر، بالتحقيق وبالنظر الجامع الشامل الحاوي على كل الجهات. فالجمع بين الدعوة والفكر الإسلامي الصحيح مع الفقه الإسلامي القويم يجعل الإنسان أكثر نفعا للأمة وأكبر عالما للناس. فاهتموا بجانب الدعوة وبجانب الفكر. أقصد بجانب الفكر أن تطالعوا موضوعات دراسية، موضوعات حديثة تحتاج إلى دراسة تطبيقية
وكذلك طالعوا الواقع، ادرسوا الواقع وحللوا القضايا المعاصرة والأزمات الملمة بالأمة بنظر شرعي، بنظر فقهي. فالتفكير مع التفقه يكتملان ليصبح الإنسان ناضج الفكر وكذلك متزنا في موقفه وفي رأيه. ولا أريد أن نطيل عليكم، لعل الوقت ليس بواسع لدينا، إلا أني فقط أشير إلى نكات ونطاق محددة في الأخير. أيها الطلاب الأعزة، أنتم تأتون من بيئة تختلف عن بيئة كثير من الناس في بلدان أخرى، تختلف عن بيئة بلادنا. حتى أنتم في بلاد، بعضكم وربما أكثركم من بلاد أوزبك، أليس كذلك؟ فهنا أنتم تعيشون في بيئة غير بيئة بلادكم. فأهم شيء وأكبر شيء أن تتسلحوا بما تحتاجون إليه من العلم والفكر والدعوة، ما ينفعكم في بلادكم. لا ينقصكم هذا البعد عن بيئتكم في الدراسة في مجال دعوي فكري عملي في بلادكم. وهذا ما يتم سد الثغرة على بعد المكان، هو الإلمام بما يحدث ببلادكم والإلمام بما يحتاج إليه أمة بلادكم لكي تجتهدوا فيها وتنفعوا الأمة الأوزبكية بعلمكم ومواقفكم وأعمالكم. المواقف كلها عظيمة، العلم كله رصين وعظيم جليل، لكن الأهم شيء، وأخيرا أقول هذا، كيف نقدم العلم، كيف نقدم المعلومات، كيف نقدم الفكر، كيف نقدم الإسلام، كيف نقدم الشريعة الإسلامية. فالتقديم أهم شيء. إذا أنتم تقدمون في بلادكم وفي أي مكان تعيشون فيه الإسلام بالمنهج الصحيح السليم القوي المتين، مع التطبيق الواقعي وكذلك دراسة الأوضاع للناس والأحوال للناس، وجعلهم مطمئنين بما تقولون ومنشرحي الصدر لما تلقون إليهم، سوف يتلقون منك ما لا يمكن تلقيه من غيركم. وهذا ما نحتاج إليه، علماء نافذين في عقول الناس ونافذين في قلوب الناس، مؤثرين على فلسفة الناس، يعلمون عقلية الشعب ويقابلونها بعقلية قوية إسلامية مماثلة ملائمة بالواقع، حتى تصبح بديلا للعقلية المعاصرة المنحرفة عن الإسلام. فأكتفي بهذا القدر ولا أطيل عليكم، وأشكركم جزيل الشكر، وأشكر القائمين على هذه الدار المباركة، دار العلوم إسطنبول. بارك الله فيكم جميعا، وجعل نفعكم عاما في بلادكم وفي كل الدنيا، وجعلكم علماء بررة، علماء نافعين، علماء ينتفع به العامة والخاصة، وينفع الله بكم العلم والعلماء والشعب والعامة من الناس جميعا. جزاكم الله خيرا، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.